انا وفيلم نيجاري. ليش؟ matériel ما فهمش، المعدات ما فهمش، نقص الموارد البشريه، عندنا الاف والف. الاكسجين ما فهمش. بالنسبه للنقطه الثالثه، ما طولش عليك، لحظه. النقطه الثالثه، circuit Covid، circuit Covid في قفصه كارثه. هاك باش تدخل تشوف سيد وزير ماهوش circuit Covid مقسوم على ثلاثه بلايص، باش يكون ولا positif ولا positif يدور على السبيطار الكل ويتعدى على الفرامل من غير ما يلقاش باش يدخل له. خذ كلونات. زيارة وزير الصحة إلى المستشفى الجهوي حسين أبو زيد وسط احتجاجات. الوضع قدموها كان في الموت قاعدين تنقصوا في الناس. 500,000 مواطن ونقوا معاناة في السبيطار من عام 42، ونقوا نسلكوا كل عام راهي مواطن كبير. مستشفيات المجاورة ما يكونوش المرضى تاعنا. الحاجة الأخرى اللي هي مزعجة جدا هي السد الكثير اللي هي منض عليها من 2018 إلى حد اللحظة دي لم ننطلق. تاع الزيارة دي تعطينا وعد بأن التاريخ السد الكثير هذه. عندنا المعضله الاخرى اللي هي très urgent، عندنا l'injecteur، عندنا l'injecteur نتاع ترى ما تلموش خلي شويه نتصور. لا لا معايا معايا ترى رفع حلو شويه ناس ترى حلو شويه ترى حلو. الانتخابات في العمل المختصه راهو نعاني فيه على مستوى السواق، على مستوى عندنا مشكله كبيره، معضله كبيره اللي هي خصوص السيارات هرب بالنقص تاع الاطباء الاختصاص. رانا يوميا نعملوا 4 missions باش نشوفوا الاطباء الاختصاص. مستشفى الجامعي، سبيطار جامعي، مستشفى جامعي، مستشفى جامعي، سبيطار جامعي، مستشفى وزير. حطنا في سبيطار تبنوا في الصحة تمولوا فيها من الفوسفات، الصحة تمولوا فيها من.